بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سوف نتحدث عن كيفية الحصول على معلومات وبيانات تتعلق بصفحات الفيسبوك، أي فيسبوك بيجز. قبل الشروع في كتابة الكود يجب أن نقوم بعمل انستولينج لمكتبة فيسبوك SDK. بنفتح نافذة تيرمينال وبنكتب الأمر التالي. بنكتب هنا pip install facebook underscore SDK ونضغط مفتاح الإدخال enter. هنا اداني رسالة وقال لي requirement already satisfied، أي أن المطلوب تم استيفاؤه سابقا، يعني تم تركيب هذه المكتبة سابقا. بعده بشرع في كتابة الكود. أكتب هنا import فيسبوك، استورد مكتبة فيسبوك. بعد كده استورد مكتبة جيسون import جيسون. بعدها افتح متغير اسمه جراف يساوي، واخد مكتبة فيسبوك واخد منها جراف API ميثود وافتح قوس وافتح سنجل كوتيشن واتركها مؤقتا، وافتح متغير اسمه page صفحة يساوي جراف دوت استخدم منها الميثود get object. وهنا الميثود get object تتطلب معاملين. المعامل الاول هو الاي دي يساوي واتركه فارغ حاليا، وهنا يطلب ايضا الفيلدز حقول المعلومات اللي انا هطلبها عن الصفحة يساوي واتركها هنا فارغة سنجل كوتيشن. بعد كده بقوم بطباعة البيانات التي احصل عليها بتنسيق جيسون، فبكتب هنا print اطبع ليا، واستخدم مكتبة جيسون دوت دامبس يعني حول ليا المتغير page اللي بيحمل معلومات الصفحة بتنسيق بايثون، واترك ليا مسافات اندنت بادئة تساوي 4 سبيسز على سبيل المثال 4 5 اي رقم. اصبح المطلوب امام مني 3 مطالب. المطلب الاول ان انا يجب ان احصل على الجراف API التي تخص الصفحة المستهدفة بان احصل على معلومات عنها، ان احصل على الاي دي الخاصة بالصفحة، وان احصل على الفيلدز حقول المعلومات التي يجب ان اطبعها واحصل عليها. لكي تحصل على هذه المطالب بتفتح مستعرض الويب وبتسجل دخول على حسابك على الفيسبوك. بتجد هنا بيجز صفحات، بتجد هنا انا عندي هنا عملت كرييتنج لصفحتين، صفحة بايثونست وصفحة بايثون ليسونز. ان لم يكن لديك اي صفحات لكي تقوم بتطبيق درس اليوم عليها، فبتضغط كرييت نيو بيج يعني انشاء صفحة جديدة. بتقوم بانشاء صفحة جديدة وحاول تضع جميع المعلومات حول هذه الصفحة، لان سنقوم بالحصول عليها النهاردة من خلال الاكواد برمجية. بعد كده بتضغط هنا بلس هنا على المستعرض عندك، بتفتح اوبن ا نيو تاب وبتكتب اللينك الاتي او الرابط الاتي اللي هنقوم من خلاله بانشاء تطبيق. فبتكتب هنا developers.facebook.com وبتدخل على هذه الصفحة الخاصة بالمطورين، وبتضغط هنا ماي ابس تطبيقاتي، وبعدين كرييت اب، وبعدها هنا بيقول لك select an application type اختار نوع التطبيق، تختار business next. هنا بقول اكتب اسم التطبيق، فانا اكتبه هنا مثلا ماي اب على سبيل المثال، وبعدين create application. بعد كده بيطلب منك الباسورد، بتضع هنا الباسورد الخاصة بك على حسابك على الفيسبوك، وبعدين تضغط submit. بيقوم بعمل creating للابليكيشن مبدئيا. بعد كده بتروح لتولز جراف API اكسبلورر، بتدخل على صفحة المستكشف جراف API اكسبلورر. بتجد هنا الاكسس توكن المربع خالي لا يوجد به اي اكسس توكن. بتقوم بعملية الربط ما بين ماي ابليكيشن، وممكن يكون عندك هنا اكثر من ابليكيشن، بتتأكد ان انت اخترت هنا الابليكيشن المستهدف عندك، وبعدين هنا تختار جيت توكن وبتختار جيت بيج اكسس توكن، يعني ساحصل على اكسس توكن يتعلق بصفحة. هنا continue as، وبيقول هنا عندك صفحتين، صفحة بايثون ليسونز وبايثونست.
اي صفحة تريد الربط عليها، ممكن اربط على الصفحتين، ممكن اربط على صفحة واحدة. الاحظ هنا مع كل صفحة بيديني الاي دي التي ساستخدمها من خلال الكود، فبعمل لها كوبي وبفتح نوت بوك وبكتب مثلا هنا اسم الصفحة هنا مثلا بايثون lessons اي دي، ده الكود الخاص بها. والصفحة الثانية اسمها بايثونست، وهنا اكتب الاي دي وانسخ ايضا الاي دي الخاصة بها اللي ممكن استخدمها برمجيا. هنا كوبي واضغط هنا كنترول مع الفي واضعها مبدئيا في مفكرة عندي حتى لا انساها بعد ذلك. ممكن اربط على الصفحتين وممكن اربط على صفحة واحدة، مش مشكلة. انا هنا هختار صفحة واحدة على سبيل المثال فقط او على سبيل الشرح. بعد كده نضغط نيكست. قال لي هنا بعطيك تصريحين، التصريح الاول وده التصريح الثاني، البرميشن الاول وده البرميشن الثاني. اختار دان. بيقوم هنا بعملية اللينكينج، الربط ما بين الابليكيشن والصفحات. اضغط هنا اوكي. بعد كده بختار هنا يوزر توكن وبختار اسم الصفحة هنا مثلا اللي انا عاملها بايثون ليسنز. بيديني الصفحة هنا مكتوبة مع الابليكيشنز هنا ظاهر. بختار اضيف بعض الصلاحيات، بنزل تحت هنا ومثلا اختار جميع الصلاحيات. هنا اختار الصلاحية دي ودي، بيرميشن ده ممكن اختار كله، مفيش مشكلة. دي جميع الصلاحيات الخاصة بالبيجز. بعد كده لازم اعمل تجديد، اعمل جنريتنج للاكسس توكن اجين بعد هذه الصلاحيات، لان هنا لونها اخضر يعني هنا على استعداد يربط الابلكيشن بهذه الصلاحيات التي تتعلق بصفحة بايثون ليسنز. اضغط هنا كونتينيو، اختار هنا نيكست. اجد هنا جميع الصلاحيات الجديدة ظهرت امام مني، دي بيرميشنز جديدة. اضغط دان اوكي. هنا اداني الصلاحيات الجديدة. ارجع تاني اختار او دي يوزر توكن واختار الصفحة تاني هنا. تمام، يبقى كده رابط ما بين ماي ابليكيشن وصفحتي اللي هي اسمها بايثون ليسنز والبرميشنز الجديدة. يبقى الاكسس توكن ده بيشمل هذا المزيج ما بين اسم التطبيق وبين الصلاحيات الجديدة وبين الاسم الخاص بالصفحة. اختار هنا كوبي توكن واذهب الى البايثون تشارم اديتور واضع هنا في الجزء الخاص بالفيسبوك جراف اي بي اي في الميثود دي بين السنجل كوتيشن. بضغط كنترول مع الفي ويتم لصق الاكسس توكن ده. نجد هنا في السطر الرابع يطلب جيت اوبجكت، الحصول على كائن او شيء. هذا الكائن يجب ان يكون له اي دي. فبرجع تاني للمفكرة. كنت اخدت الاي دي الخاص بصفحة بايثون ليسنز اللي تم الربط عليها اللي هي دي. بدل ما ارجع ليها تاني بختار هنا كوبي واجي هنا اختار كنترول مع الفي. افرض ان انت نسيت الاي دي الخاصة بالصفحة، هل يمكن الحصول عليها؟ نعم، يمكن انك تذهب لحسابك تاني على الفيسبوك وبتختار هنا مثلا، يعني هنا بترجع تاني لحسابك على الفيسبوك وبتختار بيجز وبتختار هنا اسم الصفحة وبعدين بتختار هنا مور وبتختار هنا about عن الصفحة وبتنزل تحت هنا بتلاقي البيج اي دي. ده في حالة انك نسيت البيج اي دي وتريد الحصول عليها مرة اخرى. بنرجع تاني للكود. طبعا انا بنسخ الكود ده كده بنسخه كوبي وبرجع تاني للبايثون شارم واعمله لصق هنا. بعد كده انا بطلب الفيلدز الحقول. لنفرض ان انا عايز اعرف النيم الخاص بالصفحة، بكتب هنا النيم، اسم الصفحة ايه، واضغط ران. هنا اداني النيم الاسم الخاص بالصفحة والاي دي. لنفرض ان انا عايز اعرف الصفحة دي عن ايه، اخده هنا كوما واكتب about وكليك ران. قال لي about this page for Python beginners، هذه الصفحة لمبتدئين البايثون. اخد كوما واكتب مثلا انا عايز اعرف اللوكيشن، موقع الصفحة دي فين. قال لي هنا
اللوكيشن طبعا اداني البيانات النيم about عن اللوكيشن هنا سيتي المنصورة كانتري ايجيبت على خط عرض طول كذا وخط عرض وطول اللي هو اللاتيتيود واللونجيتيود خط عرض وخط طول وستريت والشارع منصورة كذا هنا الرقم الكودي واداني هنا الاي دي الخاص بالصفحة. طب انا عايز اعرف اللينك الخاص بالصفحة اخد كومة هنا واكتب لينك واضغط هنا رن نفذ. هنا بيديني اللينك الخاص بالصفحة. لنفرض ان انا عايز اعرف البوستس هنا اكتب بوستس رن بيديني هنا البوستس دي قائمة بالبوستس ده اللينك اللي انا طلبته وده البوستس وبيديني هنا الداتا الخاصة بالبوستس تاريخ انشاء البوست والاي دي الخاصة بكل بوست انا انشأته على الصفحة. بيعمل لي هنا احصائية بجميع البوستات. لو انا عايز احصل على الفيد فباخد هنا كومة واكتب هنا فيد. انزل تحت هنا يديني هنا الفيد الخاص بي دي طبعا البوستس وده الفيد ايضا وبيديني هنا الكريت تايم والستوري والاي دي الخاصة بها. لو عايز احصل على الفوتوز الصور هل موجود صور والاي دي الخاصة بها اخد كومة واكتب هنا فوتوز ورن بيديني هنا ايضا الفوتوز الكريت تايم والاي دي الخاصة بالفوتوز. طبعا الصفحة منشأة جديد ولذلك لم انشر عليها ولم ارسل اليها كثير من الفوتوز او الفيد. بعد كده لنفرض ان انا عايز اعرف الصفحة البيج توكن بتاعها ايه فباخد هنا كومة هات لي البيج توكن هنا اضغط ران بيديني هنا البيج توكن هنا وبيدينا طبعا اسم اليوزر الخاص بالصفحة والاي دي الخاصة بها. ده بالنسبة للبيج توكن. ده الفوتوز اللي احنا اتكلمنا عنها وده البيجنج وده البيج توكن وده الاي دي. لنفرض ان انا عايز مثلا الالبومات كليك ران بيديني هنا الالبومات الخاصة بالصفحة ايضا. هنا كتب لي هنا داتا نيم هنا البومز او داتا اي دي هنا البومز وهنا بيديني الفاليو الخاصة بها دي الالبومات كريت التايم والنيم هنا تايم لاين فوتو الاي دي الخاصة بهذه الفوتو وبالنسبة الصورة اللي بعدها. طبعا انا وضعت كم صور بسيطة على سبيل الشرح او التوضيح فقط. بعد كده ممكن لو انا عايز احصل على الايميل اخد هنا كومة واكتب مثلا ايميلز واضغط ران اداني هنا الايميلز وطبعا جميع البيانات السابقة زي ما احنا شايفين. لو انا عايز مثلا الفان كاونت عدد المعجبين او اختار هنا فان كاونت نضغط ران بيديني هنا الفان كاونت 0 لان الصفحة لسه منشأة جديد وهنا الاي دي الخاص بالصفحة. لو انا عايز مثلا is published هل تم نشرها فباخد هنا كومة وهنا is underscore published هل تم النشر نضغط ران هنا fan count 0 is published true تم نشرها وبيديني الاي دي الخاص بالصفحة. لو انا عايز مثلا is owned هل هي مملوكة فباخد هنا is underscore owned نضغط ران قال لي هنا is owned true والاي دي الخاصة بالصفحة. لو انا عايز مثلا is permanently closed هل هي مغلقة بشكل دائم فاخد هنا كومة is
permanently underscore closed. هل هي مغلقة بشكل دائم؟ is permanently closed. اداني هنا false is permanently closed false، وبيديني الاي دي الخاصة بالصفحة. لو انا عايز ايضا مثلا الستوري الخاصة ب فيد معين او بوست معين، يعني مثلا انا عايز هنا الستوري، طبعا انا اتكلمت هنا على البوستس، طب انا عايز في البوستس دي الستوري، فبضغط هنا كيرلي براسز هنا وواحدة فتح واحدة اغلاق، وبكتب هنا الستوري واضغط ران. بيديني هنا اروح للداتا نيم الخاصة بالبوستس فوق هنا، دي الفيد، واجد هنا البوستس وبيديني الستوري الخاصة بها، الستوري هنا وبيديني الايديات الخاصة بها، دي الستوري ودي الاي دي الخاصة بكل ستوري. بيدينا طبعا هنا في الجزء الاولاني اللي هو البيج اي دي، والجزء الثاني اللي هو خاص بالستوري اي دي كما هو واضح. ما زال هناك كثير من المعلومات يمكن ان احصل عليها. السؤال طب فيلدز دي الحقول دي كيف احصل عليها بالترتيب وتوضيحها اكثر؟ ممكن بتذهب الى الجراف اي بي اي اكسبلورر هنا، وبتضع هنا الاي دي الخاصه بالصفحه عندك، يعني بناخد الاي دي الخاصه بالصفحه وهنا وبنستبدل مي هنا بالاي دي دي، وبتضغط هنا سبميت، بيديك هنا الاي دي وهنا النيم. طبعا هنا اتنين فيلدز اي دي ونيم. السؤال طب انا عايز بقى اجرب حقول جديده، فمثلا اضغط هنا اكسس توكن، اضغط سبميت يديني الاكسس توكن. عايز مثلا هنا about عن هذه الصفحه، نضغط سبميت بيديني هنا about this page for Python beginners. وعندك هنا مثلا انا عايز احصل على has WhatsApp number، هل لديه رقم واتس؟ نضغط سبميت، قال لي لا ليس لديه رقم واتس. ممكن اقول is on it، نضغط سبميت يديني هنا true. مثلا هنا is published تم نشرها، نضغط سبميت قال لي true. ممكن استخدم هنا هات لي البيج توكن، نضغط سبميت قال لي دي البيج توكن الويب سايت الموقع، لو كانت مرتبطه بموقع سبميت. طبعا هي مش مرتبطه بموقع، ما هنا لم يعطيني القيمه. ليه؟ لان طبعا البوكس ده او الفيلد ده لسه فارغ، لان لسه لم اضع ويب سايت. عايز مثلا البومز، نضغط سبميت يديني الالبومز هنا. عايز مثلا فيد، ممكن اضغط فيد كده، او الفان كاونت، نختار مثلا الفان كاونت عدد المعجبين، بيديني هنا تحت الفان كاونت 0. عايز مثلا فيد، اكتب هنا فيد، اضغط سبميت بيديني هنا الفيد، وهكذا اختار الحقل اللي حضرتك عايزه. عايز مثلا هنا بالنسبة للبوستس، اضغط هنا. طبعا هنا نلاحظ في سيرش فرعي خاص من فيد، وفي سيرش رئيسي. السيرش الرئيسي ده بيديك هنا الفيلدز الخاصة بالصفحة الرئيسية. بعد كده ممكن اتفرع، يعني مثلا عندي هنا البوستس، نضغط سبميت بيديني هنا البوستس زي ما احنا شايفين. طبعا ممكن اجي هنا للبوستس واقول له مثلا هات لي الستوري او الستوري تاجز او الستاتس تايب، اي هنا فيلد فرعي، ونضغط سبميت بيديني هنا البوستس مع الستوري والستوري اي دي هنا زي ما احنا شايفين. طيب افرض بقى تقول لي انا خلصت كل اللي انا عايزه، ممكن تاخد من هنا الاي دي، تنسخ الجزء ده من هنا لحد الاخر كده يكون جاهز، وتضغط كنترول مع سي يعني نسخ، وتروح للبايثون تشارم اديتور لو حضرتك مش عارف تكتب
او المعاملات دي مش عارف اجيبها ازاي. هو هنا بيجهزها لك اوتوماتيك. انا بمسح القديم هنا وبتعمل لاصق للجديد كده وبتضغط ران. بيحضر لي نفس المعلومات اللي انا كنت حصلت عليها من الجراف اي بي اي اكسبلورر، هي نفس المعلومات هنا هو احضرها لي هنا في البايثون اتشارم اديتور. لكن انا بستخدمها عن طريق كود بايثون طبعا، لان انا بستخدم الاوتوميشن، النظام الاتمته. فانا عايز اعمل برامج او برامج فرعيه، تطبيقات انها احصل على معلومات بشكل احصائي خاص بالبوستس وخاص بالصفحه. وطبعا ممكن تجيب حاجات كتير تانية لسه من خلال الفيلدس اللي لسه لم اضع. انا مثلا عايز الابلكيشن اي دي، حاجات كتيرة زي ما حضرتك شايف ممكن تحصل على معلومات عنها كم كبير جدا جدا. انا بس بعرض امثلة فقط كيفية الحصول على بعض المعلومات عن الصفحة. ان شاء الله سأوضح في امثلة في حلقات قادمة كيفية الحصول على احصاءات وبيانات تتعلق مثلا ببوست معين او ألبوم معين او صورة، والتفاعل حدث معه ازاي. فهنحصل على بيانات ان شاء الله احصائية فيما يتعلق بموضوع النشر في بوست معين او ألبوم معين او صورة محددة او طرح موضوع معين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.